سلام ونعمة، ازيكم عاملين ايه؟ اتمنى تكونوا في سلام وفي سعادة وفي هنا. النهاردة معادنا مع الحلقة ال11 من كتاب زوجة حسب قلب الله لمارثا بيس. ربنا يدينا نعمة كلنا ونستفيد ونتبارك ونتعلم. النهاردة في الحلقة بتاعت النهاردة هنتكلم عن الحب من وجهة نظر الزوجة. دورك ايه؟ فعاليتك ايه في الحب ده؟ ايه معطلات الحب؟ ايه الحاجات او الفيروسات اللي ممكن تدمر الحب؟ هنتكلم عن حاجات معينه، كيفيه التعامل معاها، كيفيه علاجها. ربنا يدينا نعمه ونتبارك كلنا النهارده. ابقوا معنا. الفصل التاسع. الفصل التاسع اسمه الحب اختيار الزوجه، وبيتكلم على الحب انه فعل ارادي، قرار. فاكرين قبل كده دايره الفيدباك اللي احنا كنا عملناها، التغذيه العكسيه، كنا قدمنا حاجه زي كده زمان في الكتاب اللي فات. ان الحب في المسيحيه وبالذات بين الزوج والزوجه كمان مش هو الحب العاطفي الرومانسي وخلاص والموضوع انتهى على كده. والكتابة بتتكلم عن أنواع من الحب، وبتركز على نوعين مهمين جدا ومشهورين. نوع اسمه الفيلو أو الفيليو، ونوع اسمه الأجابي. وفي الترجمة اليونانية الأصلية، الأجابي دي بتتكلم عن الحب على إنه في جزء مشاعر، بس الجزء الأهم أفعال، تقديم فعل الحب، إن أنا بقدم لجوزي أو لشريك حياتي فعل الحب، وإنه اختيار وقرار بغض النظر عن شعوري دلوقتي إيه. يعني ممكن تتصرفي عكس إحساسك تماما. هو ده حب الأغابي أو حب الأجابي. ومن هنا نفهم بقى لما ربنا قال لنا احبوا اعدائكم، ما كانش مقصود ان انا اجيب بوكيه ورد لعدوي اللي لسه قاتل ولادي او لسه مهجرني من ارضي او طاردني. ما كانش مقصود ان انا يبقى مطلوب مني حاجه فوق مستوى طاقه البشر، ان انا اقدم له مشاعر واجيب له ورد واحس ان انا منجذب ليه، بينما هو اذيني هذا الكم من الايذاء. وانما الحب اللي الله كان يقصده وبيطلبه مني ضد ارادتي، اي نعم، بس في شكل افعال. اعمل عكس اللي انت حاسه. انت حاسس بكراهيه ناحيه الشخص ده، قدم له افعال محبه. ساعتها هي دي المحبه. مش الفكره فكره ان انت حاسس ان هو انا كارهه. لا انا مش لا، الموضوع مش مجرد مشاعر. الحب التاني بقى اللي هو الفيليو او الفيلو ده، هو ده اللي غالب عليه حته المشاعر اكتر والاحاسيس اكتر والوجدان والعاطفه وكده. وده مش مرفوض كتابيا بين الزوج والزوجه، هو مطلوب، بس مش هو ده اللي بيتبني عليه البيت. وساعات كتير لما بيتبني عليه البيت بتكون نتيجة كده ان هو بيبقى غالب عليه حتة ان هو شهواني، وان هو معتمد على الذات ومعتمد على ان انا عايز الاخر شريك حياتي يشبعني انا بس. فده مش الحب اللي بيبني بيه. في عظة لابونا متى المسكين صغيرة، مش عارف 10 دقايق او 7 دقايق، حتة من وعظة يعني، على الساوند كلاود، ممكن تلاقوها. كان بيتكلم عن الحب في الايمان المسيحي، وبيقول احنا الحب بتاعنا مش مجرد مشاعر. المشاعر متغيرة زي الطول، زي الموجة كده، قمم وقيعان، حتت عالية وحتت واطية. ما ينفعش يبقى الحب المسيحي بتاع المؤمن قايم على احساس اللحظه ومشاعر اللحظه. لا، ده حب مش عملي، مش ده الحب اللي بيكمل. احنا حبنا بيشتغل عكس ارادتنا تماما، ان انا اقدم حب واصل بنفسي من اجل اللي قدامي، سواء عدوي او شريك حياتي او ايا كان الشخص مين اللي تعبني. وكده انا بقدم الحب الحقيقي، مش ان انا يبقى مجرد رد فعل نفسي وعاطفي ومشاعر وحاجات من دي. لا، مش ده الحب الايماني، مش ده الحب اللي في عقيدتنا المسيحيه. الكتابه بتركز على الايه بتاعت تحب قريبك كنفسك، ان الله طلب ان انت كزوجه وان انا كزوج تحب قريبك كنفسك. قريبك ده هيكون مين؟ اقرب من زوجك او من زوجك او من مراتك، اللي هي لحم من لحمك وعظم من عظامك. مين اقرب لك؟ انهي رابطه في الحياه اقرب من شريك الحياه اللي هو خلاص اصبح جسد واحد معاك؟ فمطلوب ان انت تحبه كنفسك، تحبه كنفسك، والا انت هتبقى كمملكه منقسم على نفسك. لما تبقى مش عارف تحب مراتك ومش عارفه تحبي جوزك، هنا كارثه. هنا دي مملكه منقسمه على نفسها، هي حاسه بانقسام فمش هتثبت. دي مملكه منهاره وده خطر. 3 امراض رئيسيه ممكن تضرب الحب في مقتل: الانانيه، المراره، الخوف. الثلاث حاجات دول، الثلاثه مع بعض او واحده منهم لو اتمكنت من قلبك كزوجه، ممكن تدمر لك علاقه الحب اللي بينك وبين جوزك. الحاجات دي بتضرب الحب. هنتكلم عن كل واحده فيهم بالتفصيل، وهنبدا بالانانيه. الكتابه بتقول ان احنا كطبيعه انسان في مجتمع فاسد وفي مجتمع ساقط بنتولد من واحنا اطفال ميولنا انانيه. ومعروف حتى في علم النفس ان الطفل بيبقى متمركز حوالين الذات، الانا، الايجو بتاعه. هو في دايره محبوس في دايره من الذات. اللي فينا مخلف وعنده طفل سنه وسنتين، انا بنتي عندها سنتين ونص، اي حاجه تمسكها لمده ساعه بتاعتي، دي بتاعتي، الحاجه دي بتاعتي. هي عايزه تفرض ملكيتها على كل حاجه. عدم نضج. والمجتمعات بتفترض نضج الانسان في ان هو يخرج من دايره ذاته سنه سنه تدريجيا ويبدا يبذل ويدي الاخر. فلما بيخرج من دايره ذاته ويدي الاخر، سواء هو بيدي شريكه حياته وهي بتدي شريك حياتها، بيدي مخدومه في الخدمه، ايا كانت، بيدي اي حد حتى عدوه، دي دايره من دوائر النضج.
والكتاب المقدس اتكلم عن ده كتير جدا، ان انت انحصارك في ذاتك وانانيتك من هنا بتيجي الخصومات والانقسامات والحاجات دي كلها، وده عدم نضج، ده عدم نضج. المجتمع الغربي اللي الكاتبه بتنتمي ليه في المقام الاول هو مركز على فكره النرجسيه شويه، ان اهم حاجه في الحياه هي انا، يعني اهم حاجه مش الاخر. لان المجتمع مادي جدا ومجتمع راسمالي جدا ومجتمع معتمد على ان انا عايز اكبر وعايز احقق احلامي. فانك تقول لحد في خدمه كنسيه فكره ان انت تبذل نفسك من اجل الاخر وتنكر ذاتك وتقول الايه بتاعت ينبغي ان هذا يزيد واني انا انقص بتاعت يوحنا المعمدان والكلام ده، ده بالنسبه لهم خيال علمي. يعني ايه؟ ده ضد عادات المجتمع تماما. المجتمع هناك الفرد واعي لحقه، شاطر، بيبذل مجهود في الشغل، عايز يكبر، عايز يحقق مملكته الخاصه. فالفكر ده بيتضاد مع طبيعه المجتمع. نشكر ربنا ان الموضوع ده مش عندنا بنفس الدرجه، بس برضه في كل مجتمع فيروساته النفسيه والاجتماعيه والروحيه. طيب، وارد ان جوزك يطلب طلب يتعارض مع رغبتك وتبقي انت عايزه حاجه ثانيه خالص. هنعمل ايه؟ الموضوع هنا ملوش علاقه بقى بكلام الراجل يمشي والراجل هو الليدر واخضاع الجو، مش بتكلم في النقطه دي خالص. انا بتكلم في حته الانانيه. فرضنا اللي هو اللي اناني، هتتعاملي مع انانيته ازاي؟ وفرضنا ان انت اللي انانيه، هتتخلصي من انانيتك في نقطه زي دي ازاي؟ ينبغي عليكي كزوجه ان انت تعملي اللي هو عايزه، اعملي له اللي هو عايزه، اصلبي ارادتك، انت كسبانه صدقيني، لسبب بسيط. بس بشرط، يعني اعملي ده من منطلق القوه وليس الضعف. يعني ما تروحيش تعمليه وانت مليانه مراره وحزن، ده هو عمل اللي هو عايزه وانا انكسرت وانا انهارت وانا اللي انهزمت قدامه. لا، ما تلعبيهاش كده، ما تعمليش الموضوع كده. اعمليه بطريقه تانية. اعمليه بطريقه على فكره انا كنت عايزه اعمل كذا، بس احتراما لرغبتك انا اتنزلت عن رغبتي وعملت لك كذا. وكل مره تعملي فيها حاجه زي كده فهميه على فكره، هتفرق، هتغير في حاجات، لو مش دلوقتي على المدى الطويل قدام. استحالة شخص أناني عايش مع شخص مضحي طول الوقت يفضل ياخد في تضحياته وما يتغيرش. الكاتبة هنا بتأكد إن التوجه ده لما احنا بنصلب نفسنا وإرادتنا من أجل الآخر، بالذات شريك الحياة، مش انت بس اللي بتتغيري، ومش انت بس اللي بيحصل ان ربنا بيبارك طبيعتك وبيغيرك. خضوعك ده واستسلامك ده ورغبتك في ان انت تعملي عكس ارادتك ارضاء لشريك حياتك، ده بيغير في شريك حياتك، بيشكل فيه هو كمان. فالنوع ده من المحبة والتخلي عن الأنانية ومحاربتها بيشكلك وبيغيرك وبيحررك وبيغيره وبيحرره، بيشتغل على الشخصين مش على شخص واحد. زي ما قلنا، الحب العاطفي اللي المجتمع بيسوقه لنا وبيبيعه لنا، حب الكليبات وحب الأغاني والكلام ده كله، ما بيبنيش بيوت. البيت مش هيتبني بيه، مش ده الحب الباذل المضحي اللي هيبني البيت. لان ده ما فيهوش، مش هتلاقي كليب معمول عشان واحد حب مراته فهو خد الاطفال ينيمهم هم بالليل عشان هي تعبانه وعايزه مش هتلاقي الكليب اللي بيتكلم عن كده. هتلاقيهم دايما قاعدين في كافيه وفي ناس بترقص حواليهم ومزيكا وحاجات جميله وورد واكل وحاجات جميله والوان واضاءه وكل حاجه. احد الخدام اللي خدمني وانا صغير قال لي جمله فرقت معايا جدا مش قادر انساها لحد دلوقتي. الخادم ده دلوقتي خادم بيخدم في امريكا، ربنا يديله نعمه يا رب ويفرحه ويسعده ويستخدمه. قال لي الحب ممكن قبل الجواز يبقى ليه تأثير معين ويفرق معاك الكلمة والرومانسية والخروجة وإن إحنا ناكل مع بعض والشموع والحاجات دي كلها. قال لي بعد الجواز شكل الحب بيتغير. قال لي جملة أنا حسيتها لما اتجوزت ولما كبرت. قال لي هيفرق معاك جدا وأنت راجع من الشغل تعبان إن مراتك محضرة لك وجبة حلوة من إيديها أنت بتحبها ومحضرة لك الحمام عشان تاخد دش وأنت جاي مجهد جدا وتعبان من بره. قال لك ده هيبقى احلى 100 مره من الورد ومن الاغاني ومن الكلام الرومانسي والكلام الحلو ده كله. دي محبه عمليه مراتك قدمتها لك. قال لي الجمله دي ساعتها ما اقتنعتش. ايه مراتي محضره لي الحمام، محضره لي اكل، ما انا ماما بتعمل الحاجات دي كلها وانا في بيت بابا ومش فارقه معايا. انما لما الحاجات دي حسيتها من شريكه حياتي وانا تعبان وحسيت ان هي بتعملها لي بحب، فرقت معايا فعلا وحسيت ان ده حب بجد.
وبكده تكون انتهت حلقتنا النهارده. ربنا يدينا فرح وسلام في بيوتنا وشخصياتنا تتبارك وتتغير لمجد ربنا. اسيبكم في رعاية المسيح. سلام.